السلام عليكم ولادي وبناتي. النهاردة بنتكلم عن جزئية مهمة جدا بنفرق فيها ما بين استخدامات سو لوحدها كده وسو ذات المتصلة وسو سبيس ذات. الأمثلة اللي على السبورة دي هتوضح لي بالظبط ايه هي سو لوحدها وايه سو ذات المتصلة وسو المنفصلة عن ذات. لو بصينا كده لسو لوحدها هنلاقي سو دي بتساوي في المعنى therefore or that's why, thus, hence, accordingly, consequently. كل الكلمات دي بتساوي كلمة سو وهي معناها لذلك وبتعبر عن النتيجة دايما. لو بصينا للمثال اللي على السبورة كده، طبعا كلنا عارفين مين هو محمد صلاح، فبنقول مو صلاح scored a lot of goals، سجل عديد من الأهداف. so لذلك he became the best player in Liverpool. يبقى so هنا يأتي بعدها دايما النتيجة. مو صلاح scored a lot of goals، ده السبب. النتيجة ايه؟ so he became the best player in Liverpool. يبقى so هنا بتساوي في المعنى therefore, that's why, thus, hence, accordingly, consequently. كل الكلمات دي معناها واحد وهو لذلك. طيب ايه so that المتصلة؟ so that المتصلة دي بمعنى لكي، ولازم يأتي بعدها جملة كاملة. مثال على السبورة so that بتساوي في المعنى in order that or hoping that or that، وكل الكلمات دي بتساوي معنى واحد وهو لكي. لو بصينا كده في الجملة بتاع so that لازم تسبقها جملة، تيجي قبلها جملة، وبعدين بعد so that بيأتي السبجكت اللي هو الفاعل. وإذا كانت الجملة بتاعتي في المضارع يبقى على طول بيتبع الفاعل can or may or will plus الانفينيتيف اللي هو المصدر. إنما إذا كانت الجملة في الماضي فيأتي بعد so that فاعل ثم could or might or would زائد المصدر. مثال على السبورة I work to a plan. I work to a plan so that لكي I can reach my goals، أستطيع أن أصل إلى أهدافي. يبقى هي so that I can reach my goals. طيب افترض الجملة كانت في الماضي I worked to a plan so that I could reach my goals. يبقى هنا لما الفعل في زمن المضارع استخدمت في جملة so that can بلس الانفينيتيف اللي هو المصدر. انما لما الجمله في الماضي worked استخدمت في جمله so that could. يعني هنا بعد so that ياتي subject اللي هو الفاعل ثم كان او may او will اذا كانت الجمله في المضارع، او could او might او would زائد الانفينيتيف اذا كانت في الماضي. ده بالنسبه لسو ذات المتصله اللي هي بمعنى لكي. عندنا استخدام اخر لسو ذات وهنا في فراغة سبيس. في الفراغة دي بنجد اما adjective اللي هي الصفة او الادفرب اللي هو الظرف، وهنا معناه لدرجة ان. ناخد مثال he is so clever. ادي clever هنا دي صفة اهو. he is so clever that he can beat me in chess. يستطيع ان يتفوق علي في لعبة الشطرنج. يبقى هنا so صفة that لدرجة أن. طيب ممكن يجي ظرف؟ ممكن يجي ظرف. he plays so cleverly that. he plays so cleverly that he can beat all his rivals. وكلمة rivals هنا معناها المنافسين بتوعه. he plays so cleverly that he can beat all his rivals. ده الفرق ما بين استخدام so لوحدها وسو ذات
المتصلة وسو سبيس ذات اللي هي المنفصلة. وبكده نكون فرقنا ما بين استخدامات سو في التركيبات الثلاثة دول، ويا ريت ان شاء الله تتابعوني عشان في استخدامات اخرى لسو هنوضحها ان شاء الله في الفيديوهات القادمة. Thank you for watching. Goodbye.